بسم الله الرحمن الرحيم. Our topic today is laryngeal symptoms. واحنا الحقيقه بناخد السيمتومز دي في اخر الكورس عشان هي بتبقى تجميعه للسبجكت تقريبا. ما ينفعش ناخدها في الاول علشان خاطر ما يبقاش فيها تفاصيل لحاجات احنا مش عارفينها. فاحنا خدنا على مدار الكورس بتاع اللارynx كلمه سترايدر، خدناها كتير في اكتر من حته، عايزين ناخدها بس ان شويه ديتيلز صغيرين عشان نبقى فاهمينها. يعني ايه سترايدر؟ سترايدر ده it is a noisy breathing. يعني ايه؟ يعني الواحد بياخد نفسه بصوت، الصوت ده عامل ازعاج، بيبقى نتيجه an upper airway obstruction بالذات. بصوا كده اسمعوا الصوت اللي انا هعمله ده. لو تاخد بالك ان الصوت ده بيبقى نتيجه airway obstruction او narrowing في الايرواي بالذات during inspiration، وهو ده اللي يهمني قوي، عشان كده احنا بنسميه inspiratory stridor. وده دايما بيحصل لو عندي problem above the level of the vocal cords او the vocal cords itself، يعني من عند الفوكال كوردز فيما فوق ده بيعمل لي stridor. say مثلا واحد عنده vocal cord paralysis او واحد عنده epiglottic mass كبيره، تمام؟ sometimes it is biphasic. ازاي؟ يعني during inspiration and expiration، وده نتيجه دايما الحته اللي اسمها subglottic area بالذات او ال upper part of the trachea، زي العيان اللي عنده subglottic stenosis. اما بقى لو انا عندي low respiratory obstruction زي الناس اللي عندها bronchial asthma، فده usually expiratory stridor. ازاي؟ العيان بياخد نفسه بالراحه، يعني بياخد الانسبيريشن كويس، during expiration بيحصل bronchial stenosis، وده اللي بيعمل الساوند، وده دايما نتيجه حاجه low respiratory. ده مش تبعنا احنا، ده تبع الناس بتوع الشست، وده نتيجه غالبا ازمه او bronchial stenosis. تمام؟ يبقى انا اللي يهمني دايما ده اما inspiratory يا اما biphasic. طيب ايه هي الاسباب؟ ده رابيد ريفيجن، ده مش حاجه معينه نعملها. تعالوا ناخد حته حته. لو انا عندي congenital anomalies، ايه الكونجنتال anomalies اللي تعمل لي سترايدر؟ ارجع لورا بقى، عندي حاجات كتير. فاكرين لارينجوماليشيا كان اسمها congenital laryngeal stridor، صح؟ لو انا عندي ويب، لو عندي subglottic stenosis، لو عندي subglottic hemangioma، يبقى كل الامراض الكونجنتال بتضيق الوي تعمل لي سترايدر. طيب ايه الحاجه الثانيه؟ التروماتيك كونديشنز. تعال نحط التروما. احنا خدنا ايه في التروما؟ خدنا الفورين بودي انهاليشن يعمل سترايدر طبعا. خدنا ايه كمان؟ خدنا التروما سواء كانت بلانت تروما او كانت شارب تروما، صح؟ يبقى كل انواع التروما. السبجلوتيك ستينوزس كاند ريزلت اوف التروما، سواء كان سبجلوتيك جلوتيك او سوبراجلوتيك ستينوزس، كلهم بيضيقوا الايرواي، والتروما بانواعها بتعمل سترايدر. تمام؟ الانفلاميشنز، acute inflammation زي مين؟ زي الاكيوت epiglottitis، زي الاكيوت laryngitis especially in children. زي ايه كمان؟ زي الدفتيريا، ده ممكن يعمل. طب الكرونيك، صح، الكرونيك انفلاميشن زي الكرونيك لارنجايتس، وان كان السترايدر بتاعها خفيف شويه. طب والفوكال كورد نوديولز؟ لا، الحقيقه الفوكال كورد نوديولز عمرها ما تعمل سترايدر. لو عندي فوكال كورد بوليب كبيره قوي ممكن تعمل كده. طب والكرونيك انفلاميشن زي الجرانيلوماز تعمل الكلام ده برضه. فاكرين السكليروما تعمل سبلوتيك ستينوسس؟ يبقى اي حاجه من الحاجات دي تعمل. تيومرز سواء كان بيناين زي بابيلوما او مالجننت ماس كبيره قافله، وعلشان تعمل الكلام ده لازم تبقى ماس كبيره مأثره على الايرواي، مش لازم الحاجات الصغيره. المسلينس كونديشنز زي البايلاترال كورد باراليسيس، لان اليونيلاترال كورد باراليسيس ما بيعملش كده قوي. لو واحد عنده اديمه في اللارynx مثلا الانجيونيروتيك اديمه اللي هي نتيجه مثلا اكستنسيف الرجي، لو واحد عنده سبازم، لو واحد عنده سيست، يبقى انت زي ما انت شايف كده كل الاسباب دي بتعمل سترايدر. يبقى اللي بيأثر على الاير واي يضيقه يعمل العيان ده سترايدر. تمام؟ طيب الكلينيكال بيكتشر بتاعت العيان ده ايه؟ واحد عنده سترايدر، انت تعرف منين انه عنده سترايدر؟ ايه هي السيمتومز اللي العيان يشتكي منها؟ لو هو هيقدر يتكلم هيقول لك انا مخنوق مش عارف اخد نفسي، انا مش عارف اخد نفسي، لان هيز فايتنج فور بريث، الهواء مش عارف يخش. زي لو انت جربتها في يوم من الايام، شرقت بعد الشر على حد،
الشرقه دي كده اسمها ايه؟ اسمها سبازم بيحصل during inspiration، يبقى الواحد مش عارف ياخد نفس. ممكن كمان ديسنيا. ديسنيا دي يعني كمان الهواء مش داخل نفسه حلو، ففي عنده difficulty in breathing. واحيانا لو الدنيا جامده شويه irritable. كلمه irritable يعني مش عارف يقعد على بعضه وعمال يعمل كده وكده، لانه مش عارف ياخد النفس كويس، بيتخانق علشان يعرف ياخد النفس. يبقى اذا هو مش هيلحق يشتكي، انت هتشوف الكلام ده بعينيك. لكن لو انت بصيت عليه هتلاقي شويه علامات تساعدك، سواء من mild to moderate to severe case هيبان لك. العيان ده مثلا هتلاقي عنده congested neck veins، ودي من الحاجات اللي احنا بنلاحظها بدري بدري. الحاجات دي زي retraction of the suprasternal part اللي هي هنا اهو في الحته دي، او الانتركوستلز او السب كوستال سبيسز، بتلاقيها بتتشفط لجوه مع الانسبريشن. during inspiration علشان النيجاتيف بريشر اللي في التشست بيحاول يشفط الهواء والاير واي ضيق، فالانت suprasternal intercostal and subcostal spaces are sucked in. بتلاقي كمان الايلانيزاي اللي هم الحتتين دول رايحين جايين عمالين يلعبوا، بنسميهم working ايلانيزاي. وكمان هتلاقي في حاجه اسمها accessory muscles of respiration بتلعب زي البكترال. ممكن كمان تلاقي العيان ده تاكي كارديك عشان هو بيلحق يعوض النقص بتاع الاكسجين اللي موجود، تلاقي البلس بتاعه زايد جدا. يبقى دي الحاجات اللي من المودريت للسيفير. في الليت بقى العيان بقى خلاص بيموت بقى، تلاقي بدا يحصل له سيانوزس بيزرق، او تلاقي البراديكارديا. لو انت كده كل ده بتتفرج عليه، لا هو ممكن القصه تبقى البروسيس بتاعها سريع جدا جدا جدا. تمام كده؟ يبقى ده الكونديشن بتاعتنا اللي انا محتاجك ان انت تعرفها. طيب ان تشيلدرن بقى الموضوع بس بيبقى فيه شويه اختلافات تحطه في مخك. لو طفل جاي لك وعنده سترايدر، نمره واحد تفكر في الكونجينيتال، بس انهي ايج. لو الايدج ده اللي لسه مولود بقاله مثلا شهر 2 3، حط في دماغك الحاجات الكونجينيتال. طب لو هو اصلا الهيستوري بتاعه كويس ومن اسبوعين 3 بس، يبقى نمره واحد حط في مخك الفورن بودي. ده من اكتر الحاجات اللي بتيجي في الانفانتس اللي عنده 6 اشهر وسنه، اللي هو بدا يزحف على الارض. لو عنده هيستوري ان هو كان سخن وكان عنده upper respiratory tract infection وكده، فكر في الانفلاميشنز. انفلاميشن زي الاكيوت ابيجلوتايتس واكيوت لارنجايتس، قلنا مهم ان هي ممكن تخلق الطفل. لو الايدج بتاعه 5 6 سنين كده وبقاله فتره، فكر في البابيلوماتوز شويه. واحيانا بدون اسباب كده تلاقي الدنيا ممكن يحصل له حاجات اخرى ثانيه، زي انه خد دواء معين، زي ان في حاجه قرصته، فتلاقي سيمتومز على جسمه فتحس ان هو كان عنده الرجي. وبالتالي انت بتنقي الاسباب اللي كانت في الجنرال كوزز اوف سترايدر، وتدور مين فيها اللي ينفع يبقى ان تشيلدرن. ما ينفعش احط مالجنت تيومر ان تشيلدرن مثلا، يعني ما ينفعش احط كرونيك لارنجايتس، ما بيلحقش الطفل يبقى عنده كرونيك لارنجايتس. اوكي؟ طيب نروح بقى على الموضوع الثاني تبع السيمبتومز. هو ايه؟ هو هورسنس اوف فويس. يعني ايه هورسنس اوف فويس؟ يعني تشينج اوف فويس، الصوت بتاعنا اتغير. نتيجه ايه؟ نتيجه حاجات معينه. طب لما يتغير يحصل ايه؟ بتلاقي بقى هارش شويه، تخن يعني كده، وبقى الرف حبتين، وبقيت لو بيتش. لو بيتش يعني الصوت بتاعه تخين ورفيع، يعني مش رفيع، تخين شويه، مبحوح باللغه العربيه زي ما احنا بنقول. وده دايما وابدا هورسنس يحصل نتيجه افكشن at the level of the vocal cords، سواء بقى في الابدكشن التنشن الفايبريشن. يعني الفوكال كورد مش عارف يعمل ابدكشن تنشن ريلاكسيشن، اللي هي الموفمنت اللي احنا قلناها في الفوكال كورد نورمال موبيليتي. طيب يبقى ايه هي الاسباب اللي تعمل لي تعمل لي هورسنس اوف فويس؟ يبقى اي حاجه تاثر على الفوكال كورد. ناخد واحده واحده. يبقى الكونجينيتال، ما ينفعش بقى تقول لي مثلا لارينجو ماليش، يعني لكن ينفع تقول لي ويب. ما ينفعش تقول لي سبجلوتيك ستينوزس، لكن ينفع تقول لي لارنجال ويب، صح؟ طيب التروما، اي تروما هتاثر على الفوكال كورد هتعمل كده. لو قلت لي فورن بودي واقف على الفوكال كورد هيعمل كده. لو قلت لي شارب فورن بودي وعمل تروما هيبقى كده. لو قلت لي بلانتو تروما واحد اتخانق اثرت على الفوكال كورد هيحصل كده. لو قلت لي مثلا شارب تروما وقطعت حته ومش عارفين مأثره على الفوكال كورد ففي بليدنج هيعمل كده. طب ايه غير التروما؟ ممكن مثلا انفلاميشنز. طبعا كل انواع الانفلاميشن سواء اكيوت او كرونيك، سواء سبيسيفيك او نون سبيسيفيك، بتاثر على اللارنكس وبارت منها الفوكال كورد، فتلاقي العيان ده عنده هورسنس اوف فويس. يعني اللي عنده اكيوت لارنجايتس هيبقى عنده كده،
بتاع الاكيوت ابيجلوتايتس مش هتلاقي عنده كده. بتاع العيان اللي عنده فوكال كورد نوديولز او بوليبس هتلاقي عنده هورسنس اوف فويس. العيان اللي عنده كرونيك لارنجايتس هايبرتروفيك هتلاقي عنده هورسنس اوف فويس. العيان اللي عنده اتروفيك لارنجايتس هتلاقي عنده هورسنس اوف فويس. اللي عنده هوم جرانيلوما، يعني صعب قوي ان العيان بتاع الراينوسكليروما لو بيوصل جلوتيك، لكن العيان بتاع سكليروما كمان بيبقى عنده حته جلوتيك، وبالتالي حته جلوتيك هي اللي بتعمل هورسنس اوف فويس. نروح كمان لمين؟ للتيومرز. يعني ما تنساش البوليبس والحاجات دي. نروح كمان لمين؟ للتيومرز. التيومرز بتعمل طبعا لو البناين زي السنجل بابيلوما او بابيلوماتوزس بتعمل هورسنس اوف فويس. اليوكوبليكيا في اولها بتعمل هورسنس اوف فويس. المالجنت تيومرز بتعمل باعتبارها انه اكتر كميه منها بتحصل على الفوكال كورد، انما لو انا عندي سوبرا جلوتيك تيومر مش هيعمل هورسنس اوف فويس الا لو انتقل من السوبرا جلوتيك للجلوتيك من تي 1 لتي 2 يعني. تمام؟ يبقى دي الاسباب. هل في حاجات ثانيه؟ زي مثلا الفوكال كورد باراليسيس بالذات يونيلاترال ما تنساهوش. زي مثلا عيان برضه عنده اديمه، صح؟ زي العيان اللي عنده جوينت بروبلمز، ودي حاجه نادره مش عليكم. يبقى دي الاسباب اللي تعمل العيان ده ايه؟ هورسنس اوف فويس. وزي ما انتم شايفين دي تجميعه للحته اللي فاتت بتاعه المنهج، مين اللي يعمل سترايدر ومين اللي يعمل هورسنس.